أنا حسن الفضلي، صوت آرائكم وقضاياكم. السؤال المهم الآن هو كيف يمكن دعم قضية البدون أثناء موسم الانتخابات؟ طبعا هناك توجه عند بعض الناشطين البدون إلى حث أقربائهم من حملة الجنسية لدعم كل مرشح أو مرشح يتبنى الدفاع عن قضية البدون. مع عدم التقليل من أهمية هذا التوجه، إلا أنه برأيي لا يكفي لسببين. الأول هو أن توجه يحصر قضية البدون في دوائر انتخابية محددة، والسبب الثاني هو أنه توجه يخدم المرشحين أكثر من خدمة القضية. أعتقد ينبغي التحرك أيضا باتجاه مضاد، ينبغي كشف المواقف المعلنة لمرشحين ومرشحات يعني يقفون بشكل أو بآخر مع سياسة الجهاز المركزي. بهذه الطريقة نكون قد خاطبنا كل الناخبين والناخبات في الدوائر الانتخابية بلا استثناء، ونكون أيضا قد قدمنا خدمة للناخبين وليس للمرشحين. أكبر خدمة من الممكن أن تقدمها لناخب وأن تجعله يتأمل إلى أين يذهب صوته في حقيقة الأمر. طبعا ليس من المعقول انتخاب أناس يسوقون أنفسهم من خلال تبنيهم لقضايا عديدة في الوقت الذي يقفون فيه علنا مع سياسة تقمع الإنسان لأي سبب كان، سياسة تحرم أطفال من التعليم وطلاب من استلام شهاداتهم وموظفين من استلام رواتبهم، سياسة أجبرت حتى أناس على اللجوء يعني كما نعرف للجمعيات الخيرية والبيع على الأرصفة وعدم القدرة على دفع مصاريف الدراسة أو إيجار المنزل أو ثمن العلاج. كل ذلك طبعا نحن نعرف من أجل إجبارهم على الانتماء لأي بلد عدا البلد الذي ولدوا فيه. باختصار وكما ذكرت ينبغي التحرك باتجاه كشف أنصار الجهاز من المرشحين والمرشحات لكي نضع الناخب أمام مسؤولياته الأخلاقية في عدم الإسهام بوصول مرشحين يشرعون ومشرعات طبعا لا يقيمون وزنا لحقوق الإنسان.